اخواني اخواتي، نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه رمضانيه شهيه جدا واقتصاديه وبطريقه جد سهله. اول حاجه كنحتاجوا 250 غرام من الطحين، اي ما يعادل نصف كيلو قل شي حاجه من الطحين الرطب، او 200 غرام من الطحين القرح، يعني الطحين الصلب او الطحين الخشن. كنخلطوهم بجوج في اناء، كنضيفوا ليهم ملعقه غير مملوءه من الخميره، وكبيرة ملعقه غير مملوءه من الملح، وملعقتين من دانون ياغورت او ياغورت طبيعي. وكنضيفوا كذلك ما يعادل 75 مل من الزيت النباتيه، اي ما يعادل تقريبا ربع كاس. وكنحتاجوا الملح كذلك، والسكر قليل من السكر، وخميره حمراء اي بينك باودر، بيضه كامله، وكأس من الحليب اي ما يعادل 250 مل من الحليب. كنخلطوا الكل في اناء وكنعجنوا العجينه ديالنا، خصها تكون شويه قاصحه، وكنخليوها تخمر لمده ساعه تقريبا على حسب حراره المطبخ او على حسب حراره الجو. هذا هو الشكل ديالها، شكل العجين بعد ما عجناه. يعني كنحاولوا اننا نعجنوه مزيان، ولا كانت العجانه احسن. صافي دابا غتخليوه يخمر، الا خمر بزاف حسن. ملي خمر نرجعوا نشوفوا طريقه الحشو. كنحتاجوا الحشوه ديالنا بصله متوسطه الحجم، كنوضعوها في مقلاة، كنضيفوا لها قليل من زيت الزيتون. كيبقى اختياري انكم ديروا زيت الزيتون او الزيت النباتي او تخلطوهم بعضياتهم. صافي كنشحروا البصل ديالنا بهذه الطريقه هذه حتى تيولي اللون ديالو ذهبي. ونتلاقاو مع اول حاجه من بعد ما تشحرات البصله ديالنا بحال بالشكل هذا. اول حاجه كناخذوا البصل ديالنا من كيصبح على هذا الشكل هذا، كنحطوه في هذا الاناء. تذكير انا ما ضفت هنا حتى شي حاجه، يعني لا ملح لا انزال لا والو. بطاطا مسلوقه، كناخذوا حبه بطاطا كنسلقوها، وكناخذوا كذلك الزيتون اختياري، والقليل من المعدنوس والربيع. هنا من الاحسن يكون المعدنوس بزاف. والتونه كناخذوا، المهم كيبقى اختياري انكم ديروا جوج ولا ثلاثه على حسب عدد الافراد. انا اكتفيت بوحده صافي. كنضيفوا القليل من الفرماج او الجبن المحكوك، غناخذوا القليل من الزعتر محكوك بحال هكا، نضيفوه. ملح اختياري كذلك، القليل من الابزار. غادي نسجل الكل بحال هكا.
وغنضيفوا القليل من كيتشوب الا متوفر. من بعد كنبسطوا العجين بحال هكا بالمدلك، من بعد كيخمر كيضاعف الحجم ديالو، كنبسطوه وكنقطعوه هادشي على شكل مربعات. كناخذوا القياس ديالو هكا كذلك هكا حتى نكملوا هاد البقيه كلها. نزوم لكم باش يبان. كناخذوا سكين كنقطعوا الجوانب بهاد الطريقه هذه. كناخذ الحشوه كنوضعوها بحال هكا. انا هنا خديت الفلفل اصفر، ممكن ما ديروش الا بغيتو عاد باش كتاخذوا هذا الشكل هذا عندكم بهذه الطريقه. هذا الجانب هذا ايضا وهذا الجانب كذلك. الجانب ممكن هنا تضيفوا الزيتون، انا ما متوفرش عندي حاليا، تقريبا كيبقى اختياري انكم تزوقوا. درت بزاف صافي، وكنستمروا على هذا العجين ديالنا كامل. اخرى عاوتاني كنقطعوا الجوانب بحال هكا. وهذا هو الشكل النهائي. دابا غادي نسخنوا الفران على درجه 250 حتى يسخن، وغندخلوه نشعلوا غير لتحت. قبل ما ندخلوه غادي ندهنوه باصفر بيضه ونشعلوا له لتحت حتى يطيب، ومن بعد نشعلوا له الفوق ان شاء الله على درجه 180 و200. وإلا كان الفران ماشي فران كهربائي ممكن انكم تشعلوا نار مجهده حتى يسخن الفران، من بعد تشعلوا له غير لتحت وخليوا له عافيه متوسطه. وصلنا لنهايه الفيديو، ونتمنى تعجبكم، وهذه هي النتيجه ديال الكرواسون الملحه ديالنا. ما تنساوش الاشتراك والاعجاب الى عجبكم الفيديو، والمشاركه مع الاصدقاء، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.